عملنا تحدي العجله العشوائيه، وهي اللي هتحدد اغرب الميكسات اللي نجربها، ومهما طلعت لازم نلتزم بيها. فمعانا ميكس العصير العشوائي والبيتزا الغريبه وميكسات مطاعم ملهاش علاقه ببعض. التحدي اللي جاي هو العصير العشوائي. معانا خلاط هنحط فيه اول 5 مكونات تحددهم العجله. نبدا اللفه الاولى. اهم حاجه بس ايه، نبعد عن الدوريتوس خالص. ماشي، ايس كريم مش وحش كده، نفدنا من اول عقبه. بس برده مش عايز افرح قوي لان اللفه الثانيه دي ممكن تقضي علينا كلنا. برتقال ماشي كويس. خش على طول في اللفه الثالثه طالما كده كده حظنا حلو. اللفه الثالثه تمام، بطيخ. فيلا بينا على طول على اللفه الرابعه. الميكس لحد دلوقتي مقبول. انا ممكن اتوقع المره دي يطلع لي مثلا ايه، لبن مع البرتقال، هيبقى حاجه عظمه. ايه ده، تين شوكي. هو مش كارثه بس البذر بتاعه صعب قوي. ماشي نكمل اللفه الخامسه. الموضوع عمال يخش في الاصعب، ويا عالم هيطلع لنا ايه بعد التين الشوكي. تمام، شوكولاته. نجيب بقى الخلاط بتاعنا، وانا مش فارق معايا اي حاجه غير اني هربت من الدوريتوس والصلصه. نبدا كده نحط واحده واحده. ايس كريم على برتقال، البطيخ، بعد كده التين الشوكي، واخر حاجه قطعتين شوكولاته. شويه ميه كمان عشان بس نعرف نضرب الميكس العجيب ده ونشوف هيطلع ايه. ده كان شكله في الاخر. هو لونه مش مبشر خالص، بس ريحته بصراحه مش مبشره برضه. والله انا مش عارف احنا بنعمل في نفسنا كده ليه. هو كل الحاجات اللي في الميكس حلوه، يعني ايس كريم تمام وبطيخ وبرتقال، كل الحاجات دي بنحبها. بس هل بقى لما يتحطوا على بعض الموضوع هيبقى عامل ازاي؟ تعالوا نشوف. احنا اتقسمنا فريقين، التيم كله شايف انه وحش، انا لوحدي شايف انه حلو. هو بالنسبه لي طعمه حلو فعلا، يعني مفيش طعم حاجه ظاهره اكتر من التاني. يمكن التين الشوكي بس هو اكتر حاجه طعمها اوضح من الباقيين، بس في سنه سكر كده وسنه طعم بطيخ صغيره مع سنه فانيليا من الايس كريم مع طعم البرتقال. طبعا الحاجات دي كلها مش شبه حاجه، هي كانها نوع فاكهه جديد او حاجه جديده خالص ما نعرفهاش. انا فعلا عاجبني، ممكن تجربوه في مره تشوفوا المشكله في ذوقي ولا في ذوقهم هم ولا ايه، بس هو فعلا يستحق التجربه. في التحدي اللي جاي هنخلي العجله تختار 3 مطاعم عشوائيه، ولازم نعمل ميكس بين اكل المطاعم دي. نبدا الاول بالحادق. معانا في اللفه الاولى سمسمه تمام، اللفه الثانيه مش تمام خالص، واللفه الثالثه طلعت لنا عز المنوفي. نيجي بقى للتنفيذ. عملنا ميكس ما تاكلوش ابدا لو قولونك تعبان. جبنا شاورما من سمسمه، سجق من عز المنوفي، وطبعا مفيش اي حاجه عند العبد تنفعنا غير الكرواسون عشان الباقي طبعا حلويات. المهم فتحنا الكرواسون، عملنا زي ساندوتش كده محشي شاورما وبعدين سجق، بعدين لقينا حته فاضيه فاستخسرنا بصراحه، قلنا نكمل الجزء ده شاورما تاني. هو الشكل تمام، شكله حلو، الريحه برده لطيفه، حتى الكومبو كله على بعضه مقبول، يعني كأن عندك ساندوتش فيه شاورما وسجق. الخوف بس من كميه الدهون، لان الكرواسون نفسه المفروض بيبقى معمول بزبده كتير. فنبدا ندوق على طول. خلونا نتفق ان هو غريب بس في نفس الوقت مش وحش خالص. يعني الميكس بتاع شاورما اللحمه مع السجق مقبول قوي. مشكلته الوحيده ان هو صريخ توابل. بالنسبه لي الكرواسون مش عامل مشكله، كنت متوقع الطعم هيبقى تقيل، فيه زبده زياده، فيه دهون زياده، بس الحقيقه طعمه عادي جدا لطيف، كانك بتاكل عيش بس مورق شويه زياده. ما غيرش حاجه في الطعم بس خلى القوام مختلف، يعني احساس القطمه كده في البق غير خالص. نرجع تاني للعجله، والمره دي المفروض نعمل ميكس حلو. اللفه الاولى طلعت بيتزا هات، الثانيه طلعت ماك، والثالثه كنتاكي. الموضوع يبان صعب قوي بس الحقيقه ده كان اسهل بكتير من الحادق. جبنا من بيتزا هات شوكليت كيك، هنحطها على ايس كريم ساندي من ماك، وهنقطع عليها الكوكيز بتاع كنتاكي. نعمل بقى الميكس الغريب ده بس على الاقل ما فيهوش حاجه دخيله، يعني هي كلها حلويات في الاخر على بعضها. كميه السكر هتبقى مرعبه بس ده هندوقه ونقوله لكم دلوقتي. طبعا الميكس ده اكيد هيبقى حلو، المشكله بقى انه يطلع حلو بزياده. عندنا شوكليت كيك مسكره وكوكيز غير السكر اللي في الايس كريم نفسه، فانا مش عارف بصراحه الموضوع هيطلع عامل ازاي. نبدا كده ناخد معلقه حلوه فيها ال3 حاجات كلها مع بعض. هو حلو لو هتاخد منه معلقه واحده بس، اكتر من كده تبتدي بقى تخش في دوخه واغماء وحاجات مش حلوه خالص. صعب قوي بصراحه، ما انصحش حد يجربه. في التحدي اللي جاي معانا قاعده بيتزا، هنلف العجله 4 مرات واي مكون هيطلع لازم نحطه عليها. طبعا في نوتيلا ومانجا وكوارث كده، لو طلعت مش هيبقى ليها حل. المهم نبدا اللفه الاولى. واضح ان لفيت بضمير شويتين، وبعدين انا خايف من المانجا وناسي ان في حاجات اسوأ. خلاص قربنا، عدينا النوتيلا، مفيش احسن من كده. اللفه الاولى جبنه موتزاريلا، نجرب اللفه الثانيه. انا بقى نفسي في الحاجات اللي هي ايه، شرايح بصل، زيتون، بيبروني، حتى لو خيار مخلل انا راضي. هتقف عند ايه، لحمه مفرومه، فراخ، بيستو صوص، ماشي مش وحش، هيتليس برضه. اللفه الثالثه بقى انا حاسس انها هتنصفني، اتوقع يا لحمه مفرومه يا زيتون. تطلع ايه، تطلع ايه، عيد اللفه. مكون من اختياري حلو، ممكن اخد مثلا بيبروني. نيجي بقى للفه الاخيره. تخيلوا ربنا سترها في كل اللي فات والحاجات كلها مقبوله مع بعض، فتقوم اللفه الاخيره بقى ايه، مسائك لذيذ. خد نوتيلا، هانت خلاص. بيتزا صوص، يعني اكتر من اللي بحلم بيه والله. الحاجات دي كلها تمام مع بعضها يعني تمشي. الازمه بس في صوص البيستو ده اللي غريب عنهم، بس تمام التزمنا بالقوانين. جبنا العجينه، حطينا صوص البيتزا، بعدين البيستو صوص، ومش عارف ليه بدات اتفائل هنا، او يمكن بهون على نفسي. المهم حطينا الموتزاريلا، واخر حاجه شرايح البيبروني. ندخلها بقى الفرن عشان تطلع لنا بالشكل ده. اتحمرت سنه زياده مش مشكله، بس بصراحه شكلها وريحتها حمسوني قوي ان ادوق.
هي ريحتها حلوه قوي، انا عامه بحب البيستو يعني وطعمه وريحته كل حاجه. وعموما كنت جربت قبل كده في دبي بيتزا بالبيستو صوص وكانت حلوه قوي، الفرق بس ان ما كانش معاها صوص بيتزا. هنجرب بقى نشوف الكومبو ده كله على بعضه هيطلع عامل ازاي. الميكس حلو جدا جدا جدا، بس المشكله ان الملح زايد شويه طبعا عشان في صوص بيتزا وبيستو صوص كل واحد فيهم ملح لوحده، فالملح افور قوي. بس الطعم فعلا من احلى الحاجات اللي ممكن تجربها، بالذات لو انت بتحب البيستو صوص. لو بنتكلم مين الصوص اللي طعمه طاغي على التاني اكتر، فطبعا البيستو صوص عشان الريحان طعمه وريحته قويه جدا نفاذه. بس برضو لو انت ناوي تعملها في البيت ممكن انت تتحكم في ميكس الصوصات، تزود مثلا البيتزا صوص تقلل البيستو او العكس. بس عموما اللي يهمنا يعني في الموضوع ان ميكس الاثنين على بعض حلو قوي قوي. التحدي اللي جاي هو تحدي الصوصات. هنخلي العجله تخترع لنا صوص جديد من 4 صوصات عشوائيه. نبتدي نلف. الصوص الاول كاتشب، ماشي. لف تاني. حتى الان تمام، الكاتشب ما بيقولش لا مع حاجه. تاني بقى هيطلع ايه؟ هيطلع ايه؟ باربيكيو، حلو برضو كويس. اللفه الثالثه ثاوزند ايلاند، يعني غريب شويه بس هنشوف. واللفه الرابعه طلعت لنا مستردة. نروح بقى نعجن الهيصه دي كلها على بعض، نحط معلقه كبيره من كل نوع، بعدين نخلطهم مع بعض، نجيب طبق البطاطس الحلو بتاعنا عشان نبدا ندوق. هو السؤال ليه ممكن حد يعمل كده؟ يعني ليه حد يحط كل الصوصات دي على بعض؟ انا بالنسبه لي الفكره ان انت ممكن تعمل ميكس جديد خالص عمرك ما جربت. فانت مثلا لو عندك شويه صوصات في البيت هتعرف تعمل منهم طعم جديد خالص. فندوق كده تشوف احنا فعلا وصلنا لطعم جديد ولا الحاجات مش راكبه على بعضها ولا ايه. طيب هو طعمه مش سيء بس فيه شويه مشاكل. اول حاجه كل صوص لوحده في الاربع صوصات فيه سنه لزوعه كده، تختلف بقى تزيد هنا او تقل هنا، بس عامه كلهم فيهم اللزوعه دي. فلما بقى حطينا الاربع صوصات مع بعض في طعم خل وطعم لاذع كده ضارب جامد قوي. لو انت حابب تجرب من باب الحاجه المختلفه يعني، فانت هتلاقي طعم المستردة رقم 1 اكتر حاجه باينه، واللي بعده على طول طعم الباربيكيو. في حته كده حلوه تدخينه من الباربيكيو لذيذه قوي، بس برده الطعم اللاذع اللي قلت عليه ده قوي جدا لدرجه انه بيحرق الزور. لو عجبتكم الحلقه اعملوا لها لايك وشير، وقولوا لنا ايه اكتر ميكس من اللي عملناه حابين تجربوه، وقولوا لنا كمان لو عايزين جزء تاني.